أيام كربلاء إنها لدموع، إنها لبكاء، إنها لعوي، اسمها همسات، شدة ما همست بالأذن إبداعا. إلى تلك المدينة التي سوف يحظى شاعر منها حتى نستنشق من إبداعه وكلماته حب علي بن أبي طالب وإنسانية علي بن أبي طالب. أنا وأنتم وهذه المنصة الشاعر حسن الشبلي من النجف يتفضل، محيا بالصلاة على محمد وآل محمد. الأخوة الحضور، السلام عليكم. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. ها والخارة تفتر بالشط، ها والخارة تفتر بالشط، ها والخارة تفتر بالشط، ها والخارة تفتر، تبلع ريج من العباس الخارة تفتر بالشط، ريج من العباس الخارة تفتر بالشط. الله يسلمك. هجوا الشجرة ملك الموت التيبس ورقته يجزها، هجوا الشجرة ملك الموت التيبس ورقته يجزها، بس يوم الفزع عباس ما له حق قبل هزها. جوا الشجرة ملك الموت التيبس ورقته يجزها، بس يوم الفزع عباس ما له حق قبل هزها، وذا مو حكمة الرحمن عن الجذر يفرزها. ها والورقة توقع خضرة، ها والورقة، ها والورقة توقع خضرة، ها والورقة توقع، بس مطحونة من العباس الورقة توقع خضرة، مطحونة من العباس الورقة توقع خضرة، بس مطحون. صح صح. هجوا الشجرة ملك الموت التيبس ورقته يجزها، بس يوم الفزع عباس ما له حق قبل هز، وذا مو حكمة الرحمن عن الجذر يفرزها. الورقة توقع خضرة بس مطحونة من العباس، هثل مسن النصل عباس يوم الهيس الضربة، بخته والسهم بالعين ما وكان دمع صبه، ويريد الرمح بيه جفوف تخضر يدعم الربه. اول مره اشوف انسان ما يتنوع لدربه، وين دربه ابو فاضل؟ ها هو عيون الهودج زينب، ها هو عيون، ها هو عيون الهودج زينب، ها هو عيون الهودج زينب، خاف يقلق فوق النوق عيون الهودج زين، خاف يقلق فوق النوق عيون الهودج زين. الله يسلمك. ام البنين، ام البنين تحاكي زينب عليها السلام، تقولها خو ما قصر ابو فاضل بالطاف، تقولها يا يمه لا تنجدين على فعل ابو الطف وشلونه، هي يمه لا تنجدين على فعل ابو الطف وشلونه، كثر ما دخن العباس مع السهم بعيونه. هي يمه لا تنجديني على فعل ابو الطف وشلونه، بكثر ما دخن العباس مع السهم، هو ابن زياد ظل جامد يرجف وانخطف لونه، بحيث الواقف بصفه قام يصلن سنونه. هو ابن زياد ظل جامد يرجف وانخطف لونه، بحيث الواقف بصفه قام يصلن سنونه. موش جفوف على العباس، ها سنون الجيش الصفيق، ها سنون الجيش، موش جفوف على العباس سنون الجيش الصفي. صار صار صار. هي يمه لا تنجدين على فعل ابو الطف شلونه، كثر ما دخن العباس مع السهم بعيونه. هو ابن زياد ظل جامد يرجف وانخطف لونه، بحيث الواقف بصفه قام يصلن سنون الجيش تصفق موش جفوف على العباس. هسه كل احنا نعرف الزلمه اللي يتحصر يصفق بيده، بفاضل بمن يتحصر. دق وجهه على التربان تحصر حصره مال سباع، دق وجهه على التربان تحصر حصره مال سباع، بكثر ما مستحي العباس نبت نص السهم بالقاع. دق وجهه على التربان تحصر حصره مال سباع، كثر ما مستحي العباس نبت نص السهم بالقاع. هو دم الخيل ضر يجري لحد ما غرق المصراع، او صفى راسه سفينه وسهم عين اشراع. ها والقاع اهتزت بالطف، ها والقاع، ها والقاع اهتزت بالطف، ها والقاع لا تنكضها بسهم العين، القاع اهتزت بالطف، اهتزت بالطف. صح صح صح. دق وجهه على التربان تحصر حصره مال سباع، بكثر ما مستحي العباس نبت نص السهم بالقاع. ودم الخيل ظل يجري لحد ما غرق المصراع، او صفى راسه سفينه وسهم عين اشراع. القاع اهتزت بالطف لا تنكضها بسهم العين. صار براس النصل قام يموع، النصل هو راس الرمح، براس النصل قام يموع، وحديده مدد انفاسه، وكل ساعه يبدلونه لحد ما خلصوا راسه. براس النصل قام يموع، وحديده مدد انفاسه، وكل ساعة يبدلونه لحد ما خلصوا راسه، بحيث انترس درب الشام رماح ويثقب الداسه. ها والرمح براسك حق يتبدل، ها والرمح براسك، ها والرمح براسك حق يتبدل، ها والرمح براسك وجه جوه وماعل فوق الرمح براسك حق يتبدل، براسك حق يتبدل وجه جوه وماعل فوق. مثل الغيرة سيفك ما يجيب كل راس، مثل الغيرة سيفك ما يجيب كل راس، يتعنى بس قليط القوم والجرناس. مثل الغيرة سيفك ما يجيب كل راس، يتعنى بس قليط القوم والجرناس، بكثر ما ظل يزب الروس سيف حد بالعباس. اهو مثل الغيرة سيف العدك، اهو مثل الغيرة سيف بس براس القدها يطيح، ومثل الغيرة سيف العدك. صار فرح خادمه. مثل الغيرة سيفك ما يجيب كل راس، يتعنى بس قليط القوم والجرناس، بكثر ما ظل يزب الروس سيف حد بالعباس. مثل الغيرة السيف العدك بس براس القدها يطيح. الإمام علي يقول بحرب ما درت وجهه ولا أفر الراس، بحرب ما درت وجهه ولا أفر الراس، أحسن بالظهر نقاد قام يقاتل العباس. بحرب ما درت وجهه ولا أفر الراس، أحسن بالظهر نقاد قام يقاتل العباس. وحتى الواقف قبالي مات وخانجل وهواس، خاف افترج ويلاقيه شجر وتلاطم ويا الفاس. اهو الطفل بظهر القوم تراجف، اهو الطفل بظهر، اهو الطفل بظهر القوم تراجف، اهو الطفل بظهر القوم، خافا بالطف يتلاقون، الطفل بظهر القوم تراجف. وهاي اخير هوسه للخدام. الخادم من يجي الزاير مداله بصبي عينه، هذا الفزع قبل الحاء بيوم التنخينه. الله يسلمك الله يحفظك. الخادم من يجي الزاير مداله بصبي عينه، هذا الفزع قبل الحاء بيوم التنخينه. مشوح حايط الجيران بكثر ما حد سكاكينه، مشوح حايط الجيران بكثر ما حد سكاكينه. ها ودونك دثر جدره، ها ودونك دثر جدره، ها ودونك دثر جدره، ها ودونك دثر، وانت مدثر حاتم بي ودونك دثر جدره. أيام كربلاء إنها لدموع، إنها لبكاء، إنها لعويل، اسمها همسات، شدة ما همست بالأذن إبداعا.